فوالا الشباب غادي نشوفو في هاد لا فيديو لو تhéorème de Helmholtz. Alors اللي هي le théorème des superpositions des états permanents. صافي. alors بالنسبه لو théorème سهله ماشي شي حاجه غادي نشوفوها ونديرو واحد ليكزومبل حتى من بعد نديرو لي زيكزارسيس و لي زيكزامبل. alors قالك l'intensité totale du courant dans une branche. عندك واحد l'intensité circulant dans une branche. صافي واحد التيار كيدوز في واحد الفرع مجهول بغيت تحدو بهاد لو théorème. Alors, chaque le courant est égal à la somme algébrique des intensités du courant créées par chacun des générateurs dans cette branche. Donc, les autres générateurs étant remplacés par leur résistance interne. يعني غادي تشد هذاك لو سيركوي بحال par exemple عندنا هذا l'exemple غادي نشدو هذا لو سيركوي وغادي نقسموه. alors شحال عندنا هنايا من جينيراتور soit de courant ou de tension. شحال عندنا زوج عندنا جينيراتور دو طونسيون عندنا جينيراتور دو كورون. غادي نقسموا هاد لو سيركوي لدو زيتا جوج ديال الحالات صافي دو زيتا. بطبيعة الحال ليطا لو بروميير ايطا غادي تشد هذاك لا سورس بارفيت وتعوضها بان كور سيركوي. ولا لو دوزيام ايطا غادي تشد لو جينيراتور فوالا دو كورون ايديال وتعوضو بان سيركوي اوفير وتحسب. alors باش نفهمو مزيان غادي نديرو هنايا هاد لو سيركوي est égal deux états. le premier état غادي نشدو هاد لو جينيراتور فوالا ونطفيوه صافي. دونك غادي نعوضو بحال هكا sans rien changer voilà في لو سيركوي. très bien. دونك هنا عندنا إزار مزيان. alors هنا R très bien صافي بلوس هادي لو بروميير ايطا اش درنا on éteint le générateur ou bien la source parfaite de tension. On éteint la source parfaite de tension. مزيان. alors le courant اللي غادي يسيركولي في هاد لا برونش AB نسميوه I1. فوالا هادي A هادي B هاد لو كورون نسميوه I1 فوالا ولا I2. دونك سميناه I1 حيت هادي باغ اكزومبل لو بروميير ايطا الحاله الاولى. الحاله الثانيه غادي نمشيو لو دوزيام جينيراتور دو كورون. اش غادي نديرو غادي نطفيوه. كيفاش غادي نطفيوه غادي نعوضو بان سيركوي اوفر فوالا ونخليو لي زوطخ كيما راهم صافي بحال هكا. طيب دونك هنايا بلوس او R صافي فوالا. هنايا عندك AB صافي وهاد لو كورون هذا نسميوه I2 حيت باغ اكزومبل زعما هاديك ليطا نيميرو 2 اون éteint فوالا حتى هي اون éteint فوالا لا سورس ولا لو جينيراتور كيف لا سورس بارفيت دو كورون مزيان. دونك هذا سيركوي اوفير تقدر تمسحو تقدر تخليه صافي. هذه اش كتعني و اي وهاد لو كورون اي est égal I1 plus I2. كان عندنا واحد ان troisième générateur غادي نديرو ليطا نيميرو 3 4 جينيراتور 4 ايطا اكسيتيرا صافي. خدينا هاد ليكزومبل بلو سامبل تنشوفو التمارين. دونك هذه هي l'intensité totale dans une branche est égale à la somme algébrique des intensités du courant créées par chacun des générateurs dans cette branche. Voilà. Les autres générateurs sont remplacés par leur résistance interne. C'est vrai? Donc là, à la résistance interne d'Elo, par exemple, là, à la résistance interne d'Elo. مزيان. alors نمشيو نحدو دابا voilà le courant ديالنا I. دونك هاد لو تيوريم بلو سامبل ماشي شي حاجه بحال تيبنا نورطون صافي. دونك عندك 3 جينيراتور 3 زيتا كتمشي لو بروميير ايطا تطفي لو جينيراتور الاول وتسمي هذاك لو كورون في هذيك لا برونش I1. لو دوزيام ايطا تطفي لو جينيراتور الثاني تسمي I2 لو 3 اكسيتيرا. alors غادي نديرو I
est égal à I1 plus I2. نمشيو نحدو I1. I1 est égal à détermination de I1. فين هي I1 alors هي هادي. دونك غادي نديرو نحدو I1. شوف معايا مزيان. دونك هادي I0 وهادي موان I. دونك هاد لو كورون غادي يكون هو I0 موان I1. هاد لا طونسيون فوالا هاد لا طونسيون هو نفسه حيت هنا فيل وهنا فيل U. وبالتالي U est égal à combien? U est égal شوفوا هنايا هي R facteur de I0 moins I1 و U قلنا اش كتساوي هنايا هي R I1 R I1 est égal à R I0 moins I1 دونك هنايا غادي نشرو نرجعو من هنا باش نكملو ب I1 facteur de R plus R est égal à R I0. Donc I1 est égal à combien? I1 est égal à R divisé par R plus R I0. Très bien. Donc هذه هي I1. نمشيو نحدو I2 ونجمعو صافي. Alors بالنسبة ل I2 voilà I2 très simple I2 la loi de Pouillet. Détermination de I2. Donc I2 de le Pouillet حيت هنايا circuit série. Donc I2 est égal à E divisé par R plus R. Donc finalement I est égal E divisé par R plus R plus R sur R plus R is 0. Donc I est égal E plus R is 0 divisé par R plus R. Très bien. Donc le courant I par application il y a E plus R is 0 divisé par R plus R. Oui. Voilà, il a besoin de نمشيو نديرو تيفنا نفيريفيو بتيفنا نفيريفيو بنورطون نشوفو واش غادي نلقاو هاد فوالا هاد لو ريزولتا. فوالا نمشيو هنايا الوغ بالنسبة لتيفنا فوالا نختصر شوية باش نلقاوها في الساح. بالنسبة لورغانيزاسيون رتبو نتوما داكشي. الوغ بالنسبة لأتابنا شوف معايا مزيان قبل بعدا أتابنا نمشيو نديرو لو سيركوي إيكيفالون. دونك بغينا هادي صافي. دونك قلنا هنايا أتابنا وهنايا ار تابنا و لا برونش اللي رانا باغينو هو ار هو هذا لا برونش اللي فيه لو سيركوي هو هذا وهذا كامل بلا هذا يتكافئ هذا. بالنسبة لإي هنايا إي بويي هي أو تابنا divisé par R plus R تابنا. Il reste de déterminer pardon E تابنا et R تابنا. E تابنا نمشيو للسيركوي ديالنا ونعوضو لا برونش A B بسيركوي اوفير. دونك شنو غادي نلقاو بحال هكا فوالا سيركوي اوفير يعني انتربتور. فوالا هنا عندك I0 عندك بلس E R صافي A تخي. دونك خصك تحدد تابنا لا طونسيون ا فيد لا طونسيون ا فيد صافي مزيان. دونك ساهله تابنا لاحظ معايا تابنا اتيكال هاد لا طونسيون هاد لو كورون I0 يجي بحال هكا. دونك هاد لا طونسيون هو R I0 بلس E. دونك E بلس R I0. دونك هادي هي E تابنا. نمشيو R تابنا. R تابنا نمشيو قلنا في تابنا ديما خصك توجور il faut enlever la branche AB صافي مزيان. دونك ها هي هنا AB ولكن il faut voilà rendre هذاك لو سيركوي لينيير اكتيف voilà il faut le rendre passif. هذا باش غادي نعوضوه فيه
وهذاك باش نعوضوه بسيركوي اوفير. تري بيان. دونك هادي هي لا ريزيستونس. لا ريزيستونس ار تي بنان هي لا ريزيستونس ار ا بي. صافي ار تي بنان هي توجور ار ا بي، في هاد لو كا هي ار. صافي نمشيو نعوضو هنايا، شوفو واش غادي نلقاو هاد لو ريزولتا هادي. دونك I est égal, E terminal, il y a E plus R est 0, divisé par R, plus R terminal, il y a R. Voilà, donc c'est la même chose. Très bien. Par application du théorème de superposition. Je vais dire Norton. Alors, on vérifie au Norton. Alors, maintenant, on va dire le circuit équivalent de Norton. Le circuit équivalent de Norton, donc générateur de courant idéal, résistance, voilà, on est à AP. On est à R Norton plus I Norton. Voilà, le courant I. Alors je le dos. Je نحدو I Norton. Alors I Norton نمشيو للسيركوي ديالنا ونعوضو هذا بكل سيركوي. صافي فوالا بحال هكا R كل سيركوي هنايا سورس بارفيت فوالا دو كورون مزيان. الوغ خصنا نحدو هاد لو كورون دو كور سيركوي ICC ولا I Norton. نخلو I Norton ولا ICC لا ميم شوز. هنا عندنا A هنا عندنا B مزيان. كاين نديرو نحدو هاد لو كورون. الوغ عندك هذا I0 وعندك هذا موان IN. دونك هاد لو كورون هذا I0 موان IN. مزيان نمشيو نديرو هاد لا طونسيون هادي U. الوغ U est égal، شوف معايا مزيان، U est égal à 0 حيت هذا فيل. زيد و U est égal à كوا هنايا في هاد لابرونش هادي. فوالا est égal فوالا R facteur de I0 moins IN فوالا بلس E. دونك هاد لا طونسيون est égal à هاد لا طونسيون اللي هو R هاد في هاد لو كورون بلس E est égal à 0. صافي دونك est égal à 0 يعني E est égal, voilà, R, facteur de IN moins I0. Très bien. Le but de là, IN, c'est de l'aider. Donc, il y a un diviseur, donc IN est égal, de la direction, il y a E sur R plus I0. بالنسبة ل R Norton هي ديريكت غادي نمشيو قلنا هنايا صافي. تري بيان غادي نمشيو لهاد الاخر نقلعو هاد لابرونش هادي نديرو هنا ونشوف بالنسبه للار تاعنا ار نورتون. الوغ نقلعو هاديك لابرونش ا بي بور كالكولي لا ريزيستونس فوالا في اونتر ا اي بي. دونك هنايا كور سيركوي تبقى لك ار صافي هنا سيركوي اوفير. دونك ار نورتون صافي ار نورتون هي ار تاعنا هي ار. الوغ نجيو لهنايا باش نلقاو اي صافي. عندنا ار نورتون عندنا اي نورتون. الوغ قلنا غادي نديرو لا ميم شوز كيما درنا قبيله صافي. هاد لو كورون قلنا هنا اي ان موان اي صافي. دونك هاد لا طونسيون هادي اي فوالا هي ار ان IN moins I est égal à RI. Oui, غادي نشرو RN IN est égal à R plus RN facteur de I. Ça veut dire que I est égal à Rn divisé par R plus Rn fois IN. Je vais remplacer Rn par petit r à la R plus petit r fois IN. Voilà, IN il y a E
plus R est 0, petit divisé par R. Donc, je vais aller donc, le résultat qu'on a trouvé par application du théorème de Thévenin et superposition. Très bien.